لسنوات عديدة برهنت الأمم المتحدة عداءها لإسرائيل. إن الأمم المتحدة أضرت أكثر مما ساعدت في تقدم السلام في الشرق الأوسط، ولن نحظو حظوها. لن تصمت أمريكا مرة أخرى عندما يتم الهجوم بظلم على إسرائيل. الأمم المتحدة ولن تسمح بأن يحاضر عليها أو تتلقى أي تعليمات تجاه ما يجب أن تفعله من دول تفتقد المصداقية وتعامل بازدواجية حينما يتعلق الأمر بالفلسطينيين والإسرائيليين. عندما يفتي السفيه في الدين ويحمل الساقط مشعل الثقافة، مثل يصح قوله في هذه الحالة. بهذه الطريقة هاجمت سفيرة أمريكا في الأمم المتحدة وصبت جم غضبها بعد استنكار ورفض الدول الأعضاء قرار منح من لا يملك لمن لا يستحق إعلان ترامب القدس عاصمة للكيان الصهيوني. في الجلسة الطارئة جاءت مقاربات أعضاء مجلس الأمن متشابهة بلغة مختلفة، فكلهم التأموا حول القدس وأدانوا بالإجماع خطوة ترامب واعتبروها انتهاكاً واضحاً للأعراف الدولية وحذروا من تداعياتها. أنا قلق للغاية من خطر تصاعد العنف جراء رفضهم للقرار الأمريكي. الفصائل الفلسطينية دعت الفلسطينيين إلى الغضب لمدة 3 أيام. هناك احتمال قيام انتفاضة جديدة. قرار ترامب يعد انتهاكاً لقرارات مجلس الأمن وخرقاً واضحاً للقوانين الدولية فيما يتعلق بالقدس، وقد يؤدي إلى زعزعة الاستقرار وينجر عنه عواقب وخيمة. تنديدات وتحذيرات وصل صداها أسوار مجلس الأمن. ترامب أمام هذا الصد هل سيستخدم حق النقب لتمرير قراره أم سيتخذ الفلسطينيون مبدأ ما أخذ بالقوة لا يسترجع إلا بالقوة لاسترجاع حقهم المسلوب؟